السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. للبيع بيت في العارضية، بيع بيت في العارضية. هذا البيت 300 متر طبعا. هذا البيت وهذا شارع، وقدامهم جزيرة، قدامهم جزيرة، بالخلف في سكة راح أوريكم إياها. وهذا الشارع من الخلف، يعني هو بطن وظهر، بس بطن وظهر بالخلف سكة مو شارع، بالخلف سكة مو شارع. هذا البيت من الخلف اللي الجيري الأصفر، الجيري الأصفر، يعني دعوس أو سكة. هذا من الخلف، وهذه الجزيرة مثل الحارة داخل. حياكم الله إلى مواقع ثانية إن شاء الله، مع تحيات أبو محمد الدوسري، دار الدوسري العقارية.